يعني الموضوع هادي، يعني أنا مروق اليوم، وأنتوا عسى الله يعني الله يفتح عليكم. ميشيغان في أمريكا، في واحد قليل أدب وذوق ومش متربي قرر إنه يساعد زوجته في غسيل الملابس، وأنا مدري كيف تجرأ وقرر إنه يتصرف بهذه الطريقة. الزبدة وهو يغسل ملابسهم ارتكب خطأ شنيع لا يغتفر. غسل بنطلون مدري سروال طويل لزوجته ولا ينكمش ويصير وكأنه لطفل عمره 5 سنوات. حسبي الله على ذا المشرك. وش تسوي المرأة الحين؟ قامت المرأة الحكيمة العاقلة ونزلت إعلان في الفيسبوك، حطت صورة مسود الوجه ذا وهو مغطي وجهه مستحي من فعلته الشنيعة، وبيده الثانية ماسك البنطلون المجني عليه، وعارضة زوجها للبيع ب$111. يستاهل الخسيس. البنطلون من براند استرالي قيمته 119 يوم منها اشترته، بس الظاهر ما عاد منه في السوق. هالمرة المسكينة تدور على تعويض حقها يا جماعة الخير. شخصيا شايف الموضوع أعظم من الخيانة وأسوأ من قلة الاهتمام، لكن الناس ما انجذبت للبيعة. وبيني وبينكم ذا الخسيس ما يسوى بنس، لكن الشكوى لله يا جماعة الخير، لازم تتخلص منه بأي طريقة. بس المشاركات في الفيسبوك بردوا كبدها منه، تعاطفوا معها وأعلنوا أنهم بيمنعن أزواجهن من غسيل الملابس. أنا يعجبني المناصرين للمواقف والمبادئ. واحدة منهن قالت: لا يا حبيبتي، أنا منعت زوجي من غسيل الملابس من فترة طويلة بعد ما أفسد قميص الحرير غالي الثمن والعزيز على قلبي. منطق يا جماعة. وفي واحدة نزلت صورة لملابسها وقالت: هذا نفس الخسيس زوجي اللي أفسد ملابسي قبل 10 سنوات، قمت وعلقت الملابس في ممر البيت علشان كل ما يشوفها يتذكر فعلته الشنيعة ويحرم يلمس ملابسي مرة ثانية. في واحدة قالت: Yo, my husband is not welcome in the laundry and believe me, he wants to get in there but no. No, this is exactly the kind of thing he does. بس في وحدة كان رايها راي الشيطان في الموضوع، قالت: طيب يا ألطف الكائنات، على الأقل الرجال حاول أنه يساعد مرته في البيت، ولأن مثل هذه الآراء تمثل خطر على المجتمع هبوا عليها الحريم. قالوا: لا، الموضوع أعمق مما تتصورينه، بس أنت هبلة وينضحك عليك. وفي واحدة قفلتها في وجهها، قالت: أتوقع أنك بتواجهين مشاكل في البيعة. تقصد الزوج طبعا مش البنطلون.